Bonjour tout le monde. Alors l'application ديال هاد النهار هو application en même temps هو site و application تقدر تانستاليها في الاندرويد في الايفون وفي même sur Windows. هي très simple. le principe ديالها c'est quoi هي هادي هاني جين. alors هاد l'application ديال هاني جين ولا هاد لو site c'est très simple. le principe ديالو سي فاسيل انه يدار. دونك كتدخلوا انا غادي نخلي لكم لي سيت ديالو في لا باغ دانفو. ملي كتدخلوا سوا بفيسبوك ديالك او بجيميل ولا كاريمون كدير ساين اب وكتكري ان كونت. دونك في لو كا ديالي انا كندخل ديما بجيميل، دايره جيميل بحال هاد لي تروك. دونك لوغين ها هو ديجا انا دايره. دونك ملي كتانستاليها الا دخلتوا بهذاك لو سيت اللي غادي نعطيكم غادي يكون عندكم كادو ديال $5. دونك $5 كادو. لو برينسيپ ديالها سي كوا؟ لو برينسيپ très simple pour les gens les paresseux les باغيين يديروا شي حاجه ساهله. بحال كتبيع الكونيكسيون ديالك. بيان سور انت الكونيكسيون ديالك كاملين محتاجين الكونيكسيون ما كتضيعش. ما كتحسش بها انها تقالت ولا نقصات لك ولا نو واي. هي شنو البرينسيپ ديالها؟ لا بوند باسونت اللي انت ما خدامش فيها كتخدم فيها هاد اللي كتلقاها ليبر. هاد لابليكاسيون كتخدم في الويفي ديال كتبروغراميها واش بغيتي 4G ولا ويفي. انا جو ريكوموند انكم ديروا الويفي باسكو ما كتحسوش بها فريمون. انا ما كنحسش بها لا كتقلي لا بيسي لا تليفون لا حتى شي حاجه غيان دو غيان. دونك هادي كتخليها خدامه سي تري سامبل. هي بوحدها كتبقى هاد الخليه ديال النحل كتعمر ديجا. يعني انا ملي كنت درتها دابا يلا عندي فيها في هاد لي كونط باسكو انا دايرها بزاف ديال لي كونط. دونك هاد الكونط اللي وريتكم في 193 يعني تقريبا هي $5.19. يعني نقولوا واحد 54 درهم بحال هكاك. 54 درهم. دونك 54 درهم انا مخليها ويلا درتها غير البارح. دونك في هذا لو سيت يلا درتها. دونك هي لو 4 فيفري خدمت شويه، خدمتها ان بتي بو، واليوم ثاني خدمتها شويه. سي جوست باسكو كنساها وما كنكونش خدامه هنايا. ودونك درت جي انفيتي دو زامي. دونك دخلوا ليها مره كنخدمها بالتليفون واحد، مره بالبيسي، كل مره اشنو كندير ليها. دونك كتخليها كتخدم. دونك هي اون فوا كتوصل ل $20 كتقدر تصيفطها للكونت ديالك. دونك سي تري سامبل زعما ما محتاجاش شي افور ولا شي حاجه. دونك وكتقدر او ميم طون فوالا. وانت ملي غادي تكريها غيكون عندك واحد واحد الريفيرال لينك. هذاك الريفيرال لينك هو اللي كتانفيتي به لي زامي ديالك. دونك كل امي كتدخلو كتربح عليه. خاصو بيان سور ماشي غير تدخلو صافي غير دخلو وسالينا، نو خاصو يكون دخل وفي نفس الوقت راك درتي له في نفس الوقت راه غيكون خدام بها. دونك انت كتاخذ 10% ديال الارباح ديالو. ما كتحيدلوش مي نتايا كتاخذها بويسك انت باغينيتي دخلتيه. دونك سي سا هذا هو لو برينسيپ ديال هاني جين. دونك سي تري سامبل. دونك جو vous invite انكم تاسيوها. وكما شرحت لكم هي ما كتاخذش من الكونيكسيون ديالكم، ما كتحسوا به لا ثقيل لا غيان دو غيان. و لاستيوس اللي داروها لي زامي ديالي واللي كانت والحاجه زوينه اللي في هاد لابليكاسيون ولا هاد لو سيت ديال هاني جاين انه كيخلص. يعني داكشي اللي ربحتيه كيخلصوا لك زعما ماشي كينصب عليك.
ماشي كيخليك تا كتسالي تا زعما ما كيخليكش تا توصل لديك 20 دولار و ابخي يقول لك نو ما يدوز لكش الفيرمون ولا شي حاجه. كيدوز لك في الباي بال، كيقبل اي مويان ديال بغيتيه ديال باير باي بال، اي مويان ديال ترانزاكسيون بغيتيه كيصيفط ليه. لاسوس اللي كيديروا لي زامي ديالي انهم كيربحوا منها، انهم كيخليوها الليل كامل خدامه. سي تري سامبل. دونك كديرها مثلا باغ اكزومبل في تليفونك، باسكو كاينه الفيرسيون ديالها هي كما كتشوفوا هنا. كاينه الفيرسيون ديال الويندوز، كاينه ديال الماك، كاينه ديال الاندرويد. دونك كيدخلوها مثلا من بلاي ستور، كتدخل هاد لابليكاسيون. ردوا البال في البلاي ستور كاينين بزاف ديال لي ستيل تا هما مسمين راسهم هاني جاين، معقلوا هادي عندها هاد اللوغو ديالها هذا. دونك هادي بالضبط اللي تدخلوا. دونك سينو غادي تدخلوا لهداك لو سيت اللي غادي نخلي لكم. ملي غادي تدخلوا لهداك لو سيت غتمشي لهنايا لهادي ديال هنا كيعطيك لا بيكا، و باغ لا سويت ادخلوا في تليفونك. سينو غادي نخلي لكم البلاي ستور لو لين غيكون اسهل. باسكو انا ملي قلبت في بلاي ستور كنلقى بزاف ديال الهاني جاين، وفاش كنانستاليهم كنقول اجي نجربهم نشوف واش سافا دوني لا ميم شوز. يدخل نفس الكونت اللي انا داخله عليه هنا في لو سيت، كنلقى سي با لا ميم شوز. هادوك عندهم دي برينسيپ وحدين اخرين وما عارفاش انا واش فيابل واش كيصيفطوا ولا لا. مي هادي جو سوي سور اي سيرتان مجربه اي تو، والاسيوس اللي عطاوني لي زامي ومزيانه خدامه. اناكو كتخليها خدامه بالليل، دونك كتخليه خدام بالليل. دونك فاش كتفيق كتلقاه راه ديجا عمر واحد لي نومبر ديال هاد الخلايا ديال هاد النحل. كيجي عمر هاد الخلايا، كيجي انه دي دولار دو بلوس. يعني كاين لي بارفو كيوصل بها يعني غير بهاد الطريقه السهله كيتيري كل شهر 50 دولار. يعني كتجيني انا حاجه مزيانه. دونك انا ديجا كتجيني غير 20 دولار راه مزيانه. دونك انت ما كدير حتى شي افور حتى شي مجهود، غير كتبيع له كونيكسيون ذاتس اول. يعني كتاخذ مقابل هذيك البوند باسونت اللي انت ديجا ما مستغلهاش، كتبيعها وكتربح عليها دي دولار. دونك كيجيوك في الاخر ديال الشهر. دونك نتايا وقت ما وصلتي لهداك لو سوي كدوز الفيرمون ديالك. والحاجه الاخرى اللي كان لاسيوس الاخرى اللي كنت درت هنا في هذا لو كونت ابين يلاه باغيني صغير مع دو زامي، مي في لي كونت الاخرين اللي انا دايره فاش كتباغيني مع بزاف ديال لي زامي، كتباغيني باغ اكزومبل مع واحد 30 بيرسون. كل 30 بيرسون مثلا كل واحد كيما كيدخل عنده 5 دولار ديجا في الربح ديالو. 5 دولار انت كتاخذ منها 10%. ما حدو كيخدم ما خدك هذاك لاصوم اللي كيوصل مثلا 20 وصل باغ اكزومبل وصل باغ اكزومبل 20 دولار 20 انت كتاخذ 10%. يعني 0.01 يعني كتاخد 0.2 دولار. يعني تقريبا كتاخد 2 دراهم على كل شخص كتدخلو. دونك نتايا الا دخلتي الا انت براسك خييتي دي جيميل ديالك، مثلا خييتي واحد 10 ديال الجيميل وكل شيء. دونك لنفترض خييتي 10 كتربح عليهم 2 دولار. دونك ديجا سي بيان. دونك كاين اللي كيخدم بهاد الطريقه ديال ريفرال لينك، وكاين اللي كيخدم بالطريقه اللي قلت لكم ديال لا نوي، وكاين اللي كيماري ما بين لو دو ميثود وبجوج مجربين. انا صافي لونطو باش كنت جربتها اول مره بواحد لو كونت، جربتها في لو موا سبتمبر وعجبتني. دونك ودابا عاودت رجعت درت لكم هاد ديمونستراسيون في هاد لو كونت. و ابري ان شاء الله ان فوا غادي نسالي هذيك 20 دولار غادي ندير لكم فيديو على كيفاش تجبدوا الفلوس منها، يعني كيفاش كدير ترانزاكسيون. دونك très bientôt ان شاء الله. et merci de votre attention. à la prochaine ان شاء الله.